دعاء مكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رجائي يا منائي يا غياثي يا مرادي يا شفيعي يا كمائي كفي يحيى يا غفور يا غفور يا غفور اغفر لي خطيئتي يوم الدين يا الله يا الله يا الله يا غفور يا غفور يا غفور يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا كريم يا كريم يا كريم. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه ونور عرشه نبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رجائي يا منائي يا غياثي يا مرادي يا شفيعي يا كمائي. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه ونور عرشه نبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. كفي يحيى يا غفور يا غفور يا غفور اغفر لي خطيئتي يوم الدين يا الله يا الله يا الله يا غفور يا غفور يا غفور يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا كريم يا كريم يا كريم. كفي يحيى يا غفور يا غفور يا غفور اغفر لي خطيئتي يوم الدين يا الله يا الله يا الله يا غفور يا غفور يا غفور يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا كريم يا كريم يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رجائي يا منائي يا غياثي يا مرادي يا شفيعي يا كمائي. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه ونور عرشه
نبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.